يا صباح النور، يا صباح الخير، يا صباح السعاده. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد على قناه سما. فيديو اليوم غادي يكون ديكونتراكتي، غادي يكون فلوق. يا سما فين غاديه اليوم ان شاء الله؟ واخيرا غادي نمشيو عند حماتي وحماي. دايرين واحد العراضه صغيره هي، راه كيجمعوا الحباب والصحاب، ماشي بزاف ديال الناس كاينين حنايا. كاينين هما كاينه بنتهم، وكاينه الخطيب نتاعها، وكاينه بنت خالت ماما وراجلها وولدها. دابا بالنسبه للوك، دونك انايا درت هاد السيختات هذه اللي عجبتكم، ديك النوبه هذه ديال كليرس، البيلات حتى هما، والشعر نتاعي شو تبارك الله صلاه على النبي راه طوال. شفتوا؟ وبالنسبه للكسوه، الكسوه ديال زارا، لبس مع لي بول، لبس مع دي باسكيت حيت مريحين اكثر، حيت انا بنمشي عند شي حد فتقريبا هذا هو المكياج نتاعي. فريمون مكياج ديال كل يوم، مثلا باش نعمر عينيا بالكحل، بعض المرات ندير لي عدسات، بعض المرات لا. فريمون لوك اللي هو طبيعي جدا. انظر البنات، شكون تيعجبو الفلوقات ديال سما؟ شحال هادي ما فلوقيت لكمش؟ شحال هادي؟ لا شحال هادي؟ يمكن نهار حلوا لينا فلوقت لكم مره واحده فاش خرجت انا والدراري وزوجي، مشينا للنزهه. ديك الساعه واخا تنخرجوا ما تنفلوقيش، تنبقى هي هكا معاهم، تنخلي الكاميرا في الدار باش نرتاح شي شويه انايا ونبعد شي شويه على الكاميرا. واش تعجبكم الفيرسيون ديال الفلوقات احسن من الفيرسيون اللي انايا، او الفيرسيون الكلاسيكيه اللي تندير لكم الان؟ هادو لي زورتونسيا نورمالمون اللي بغيت ندير في الدار. يلا زرعنا واحد شويه وباقي هنايا. شفتوا معايا هنايا دايرين في الدخله ديال بابهم. هادو اللي عندنا ان شاء الله غادي ناخذ حتى هادو. علي مون امور الدراري خدوا اليوم الشوكولا، وخدينا الورد. Tu trouves que je sais pas? Ouais, bah c'est très joli, hein. Bah ça, Yanis, il va vous donner quelque chose. Oh, merci mon chéri. Bah dis donc. Ouh, bah dis donc, les gâtés, hein. Oh, t'as des trous dans ton jean. Oh, Merci. que des bonnes choses. Coucou Oban. شحال هادي ما شفناش اوبان. نكسوه ديال تميسه. Bah il faut demander à papy et mamie, hein. الناس راهم شفتوهم جايين دخلوا. بيني بيكم ما تنحسش بالراحه وانايا تنفيلمي وشي حد ما تنكونش نعرفو مزيان تيكون جاي، دونك لذلك حطيت الكاميرا ومشيت هديت، وان شاء الله غادي نكمل لكم الفلوق النهار الموالي. صباح النور، صباح الخير، صباح السعاده. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كصبحتوا؟ حنايا لاباس الحمد لله. زوجي ويانيس نعسوا في الغرفه ديال اختو، وانا وميسه نعسنا في الغرفه ديالته هو. نعسنا الحمد لله مزيان، زعما الحمد لله الحمد لله. C'est bon, ça passait quoi. وبالنسبه للناس اللي تيسولوا عليهم واش مرضوا واش ما مرضوش، لا الحمد لله عمرهم ما مرضوا، وتا هما راه تكونفيناو بحالنا، يعني تا هما تحبسوا في الدار. هذا هو الامر اللي اثر عليهم بزاف، حيت هما من الناس اللي تيخرجوا كل نهار، تيخرجوا جوج النوبات في النهار، في الصباح وفي العشيه. وعقبه ان شاء الله نشوفوا العائله كامله كل واحد فيهم بصحه وعافيه. وانتم البنات كيفاش لقيتوا والديكم؟ كيفاش لقيتوا الحباب والصحاب والخوت؟ واش اجتمعتوا؟ واش باقي ما اجتمعتوش؟ كتبوا لي شي في التعليقات.
غنمشي ضربنا واحد الدويره، هما دابا مشاو للدار باش يصيبوا الغدا. حنايا غادي نمشيو عندهم داك الكلب نتاعهم عندهم عيان وما قادرين ما قادرش مسكين يتمشى، ماشي بحال الاول صافي شرف عنده 15 عام. ونورمالمون الكلاب حاشاكم حيت يكون عندهم 15 عام. وبان الى كومبيان 15 بحال الا قلتي عنده 70 عام ديالنا حنايا على حسب لاج ديالنا حنايا. على كونسير دي ران وي فيها الله يستر كونسير. دونك وغاديين معاها يعني دايرين معاها دوزين معاها الوقيته. قال لها ولدا واش بغيتي شي كلب اخر حيت يمشي هذا بحالو حيت يموت؟ قالت لي لا صافي لا. بقيت تيخافوا عليه بحال عينيهم. سبحان الله العظيم. شوفوا البنات عصفور حطه علينا. ديما تنقول الخير والبركه. اش تقولوا لي نتوما؟ تنقول الخير والبركه. ورجعنا للدار. Je me cache au cas où. C'est mieux, Asima? Ouais, ça va. Ça va? Ça passe, ouais. C'est une petite chute et puis c'est bon. Et après c'est bon quoi. Ouais. الحاجه اللي زوينه عندهم هي حيت يجي عندهم شي حد ما تيبقاوش يحمروا ويجمروا بحالنا وها الصلايد وهادي داكشي خفيف ظريف. يعني تيعطيو الوقت اكثر للضيوف، تيجلسوا معاهم تيهضروا معاهم على الماكله. دونك بالنسبه لي زابيرو فدائما تياخذوا هادشي مع ليكيب ديال بلاص اتاي والحلوه ديالنا. ليكيب ديال لافاش كاع حتى انايا وليت ناخذهم نجربوهم. اللي ضحكني هو كوكا جيت بغيت نكوب يدير ليا فضيحه ما عرفت علاش. قالت لي يمكن الكاس باقي فيه شويه ديال ليكيد فيسال ولا. المهم عاود تخويت الكاس وعاود ثاني درت عاوتاني كاس واحد اخر من اول وجديد. ولا الدراري قبطوها بعض المرات حيت تقبتي غير لا كانت وتبقيت تخديها مزيان يبداو بالمنون. Ah oui, Avec un peu de poivre et du sel. Mais tu sais que les enfants aussi font pareil à la maison. pareil, hein. Mais Ils mangent parce le que, melon avec du poivre. Ouais. Isla m'a demandé tout à l'heure justement. Ah ouais. Est-ce que elle m'a pas parlé de sel, mais elle m'a parlé de poivre. De poivre, ouais. Ouais. Ah Voilà. oui. Si tu mettais une sur chaque morceau, Anne, ce serait encore. Ce serait comment dire, magnifique. دابا بالنسبه للسيدات سما بدات ترجمي لينا اي حاجه تيقولوها. اش قالوا؟ قلت بانهم تيبداو بالمنون ديما قبل كل وجبه. فعاده من العاده نتاعتهم تيبداو بالاشياء اللي فيهم السكر. وانا قريت بان من الاحسن تبداي بالاشياء اللي فيهم السكر عاد تناولي الوجبه. هادشي تيسهل العمليه ديال الهضم. دونك بالنسبه للمنون الحاجه اللي تضحكني تيديروا فيه شويه ديال الملح وشويه ديال البزر. هذا باه جابو من العائله نتاعته، ولكن مو ما تديرش هادشي. واش تدير بحال المراكشيين شويه ديال المنون مع الخبز مع الخبز وتزيد ليه شويه ديال الزبده. تدير الخبز الزبيده وتاكل مع الماء. باقا تنذكر بان في مراكش ياكلوا الدلاح، تعجبهم الدلاح مع شويه ديال الخبز. نتوما اش من عاده عندكم؟ وبالنسبه للمنون بالنسبه لي فتناكلو انايا في الاخر ديال الغطو ما تناكلو لا مع الخبز ولا مع ملحه ولا مع بزار. لا بيتزا ديال الدراري. La 4 saisons. 4 saisons. Ah ben oui. Il y a donc poivron, artichaut. وكا وجبات غداء داروا بيتزات كبار. دونك البيتزا اللي تتعجبنا حنايا بزاف هي بيتزا ديال الخضر اللي فيها هادشي اللي قال لكم، فيها شويه ديال الفلافل الملونه، فيها الارتيشو، فيها الفرماج وفيها الزيتون. تيديروا فيها الحر من الفوق وتتجي رائعه جدا. راه وريت لكم انايا كيفاش صايبوها في واحد من الفيديوهات نتاعي على قناه سما. تتاكليها صافي تشبعي تاكلها مورا المنون. ومورا البيتزا تيحطوا الفرماج، تيحطوا عده انواع ديال الفرماج مع الخبز ديال الفران. ومورا الفرماج تيقولوا لك اش بغيتي، واش بغيتي حلوه، واش بغيتي كلاص، واش بغيتي دانون، واش بغيتي لي فخوي، وانت تقولي لهم اش بغيتي. دونك هذا فيما يخص الغداء. واخا كان غداء اللي هو بسيط ولكن فريمون كان شالوغو ودوزنا واحد الوقيته اللي هي ممتعه وعاودت لينا على بزاف ديال القصص اللي وقعوا ليها بوندون الكونفينمون. Mais maintenant, il faut commander. Admettons, tu veux l'avoir pour le samedi soir. Il faut souvent la commander soit le vendredi vers les 17h ou alors même le jeudi. D'accord, ça marche toujours chez eux. Ah ouais. Autrement, t'as pas. Si admettons
Tu commandes le samedi, ils ouvrent à 17h. milieu des escaliers. Tu l'auras pas. Hein. Ah oui, il fait Ah plus. non, le dimanche, c'est à Tréguin que je vais. Mais là, j'ai pas été comme il y avait d'hier. Mais pour vous, c'est indispensable le gâteau. Ah oui, le Un dimanche. gâteau pâtissier Ah ouais. le dimanche. C'est depuis des années. Ouais. Une petite habitude Ouais. avec un petit café. Ouais, non, mais. C'est bien d'avoir des habitudes Oui, comme ça. ouais, hein. c'est sympa. Hein? Je trouve. Ouais. Même pendant le confinement, hein, j'allais à Tréguin. Mhm. Il y avait personne, des fois j'étais toute seule sur la voiture. J'ai Ouais. croisé. J'ai jamais même croisé un policier ni quoi que ce soit. Qu'est-ce que tu fais là? Acheter un gâteau. Non, je Bah peux acheter oui. un gâteau. Il faut le faire, hein, 7 km pour acheter. Bah oui, pour Un acheter un gâteau, gâteau. hein. hein. هنايا طلبتوا لي افكار وحيل منزليه من المنزل ديال حماتي. هنايا غادي نعطيكم بعض الافكار والحيل المنزليه من الحديقه ديالتها، واللي انا ان شاء الله غادي نديرهم في الحديقه ديالتي. يا بشويه بشويه غادي نشرح لكم اي حاجه، وان شاء الله غادي نطبقوا هادشي كلشي في الحديقه نتاعتي في هذا الفيديو هذا. Ils n'ont pas besoin de les arroser tous les jours. Là, non. Non. Oh non, celui-là, on les arrose pas. Et ici, où sont les fraises? On a Oh, les fraises. C'est les oiseaux qui les mangent. Ah oui, pas de fraises. Les feuilles sont là, mais les fraises, il n'y en a pas. Ça, Ah j'ai ouais. acheté chez Action l'année dernière. Ça, c'est joli, mais ça tient pas longtemps. Ah oui, ça tient pas longtemps. Ça, c'est désiré. Ça, c'est ma belle-mère qui m'avait donné des oignons Ah oui. de chez elle. Et ça, alors, tu mets un oignon ou deux, Ouais. et ben, tout ça, Ah oui, tout ça pousse, ça hein. pousse comme des champignons. Ouais. Donc, mais c'est joli, quoi. Mais ça ne Ouais. reste pas non plus longtemps. Ça fane vite. Oui, voilà. Hein. Ouais, c'est ça. Et les roses là, mais je trouve qu'il tient bien. Ouais. Oh, mais je te dis, non, elles ont été. J'ai coupé l'autre jour justement toutes les mauvaises. Oh, celle-là, vous venez de chez Lidl. J'ai vu une jolie rouge. Mais bon, il n'y a plus, je l'ai coupée, elle était fanée. Ah ouais. Donc, Puis ça dépend. Après, tu tombes sur une qui est bien et puis après d'autres qui sont pas ouais, puis c'est terribles. suivant le temps, hein, comme je te Ouais. dis l'autre jour, il y a un vent fou. الحديقه ديال البيت هي من اهم البلايص اللي تيدوزوا فيها وقيته اكثر في فصل الصيف. دونك بالنسبه للورادي انايا نصحتني بلي زورتونسيا، قالت لك راه ما محتاجينش بزاف ديال الماء وتيجيو زبونين وتيعطيو منظر جميل للبيت نتاع. وقالت لي الحجار، دوك الحجار اللي تيكونوا بيضين ديروهم في القناتي ديال البيت او ديروهم في البلاصات اللي تيكونوا فيهم مثلا زهورات اللي نتيا اللي بغيتي تزرعي، فتيعطيو واحد الرونق اكثر للبيت، واحد الجماليه وتعطوه كلاس اكثر. دونك بالنسبه لي فلور قالت لي سري عند ليدل راه تيبيعوا فريمون دي غوز اللي هما بثمن مناسب وفي نفس الوقت ما طيفانيوش بزاف. انايا شريت لي فلور ديالي عند ماغازان فير وصافي راه تقريبا ما داروا ليا والو، يعني بحال ماتوا. قالت لي سيري عند ليدل فريمون زويونين. عطاتني بزاف ديال الافكار وبزاف ديال الحيل المنزليه اللي ان شاء الله غادي نبارطاجيها انا وياكم فيما يخص بالحديقه ديال البيت. صافي جمعنا حوايجنا وما خرجوا مع الدراري الالعاب. صافي جمعت ليها البيت، سديت الطراجن طراجن خلاص انا التصاور العائليه. وهنايا فاش نعس زوجي معايا ينس في البيت ديال اختو. نتسناو دابا غير يجيو مع الوليدات ونمشيو في حالنا. Ils sont arrivés? Non. الشمس دايره 6:30. وهكذا تم اللقاء او تم لقاؤنا معهم، وتلاقيت مع عائلات نتاعكم البنات، لقيتوهم بخير وعلى خير، ونتمنى يا ربي يومنا نتلقاوهم بخير وعلى خير. راه كاين شي مغرب هذا العام، كاين تونس، كاين الجزائر، كاين ليبيا، غادي تمشيو تشوفوا الاحباب نتاعكم
ولا هذا العام لا تقبضوا. المهم نتمنى يا ربي ولا تكونوا كلكم نتوما والعائلات نتاعكم بخير وعلى خير. الدراري ما تيسخاوش، دابا دوزنا عندهم يومين والدراري ما تيسخاوش يرجعوا من عندهم. حتى بكل صراحه ما تيسخاوش، هما وليداتي هما الاحفاد الوحيدين اللي كاينين عندهم. اختو ما عندهاش وليدات، اختو عندها دارها بوحدها، وحنايا حنا خلاص راه عندنا دارنا بوحدنا، وهما تيبقاو اكثريه ديال الوقت بوحديتهم. صباح النور عاوتاني، غادي نكمل لكم الفلوق من هنايا. البارح جينا مشينا جبنا الدراري دابا من المدرسه، دابا غادي نخرجوا، غادي نمشيو نشوفوا بعض الاشياء، وغادي نديكم معايا تشوفوا معايا الحجر بشحال، وغادي نمشيو نشوفوا لي بلونط حتى هما بشحال. دونك الا قدرت نفيلمي لكم تماك راه غادي نفيلمي لكم، الا ما قدرتش نفيلمي لكم راه غادي نفيلمي لكم بالبورطابل. دو توت فاسون راه غادي نفيلمي لكم بعض اللقطات كتشوفوا الاثمنه وتشوفوا داكشي اللي داير ديال الجرده. خاصنا واحد الباراسول البحر داك ديال داك العام صافي راه تهرس، وغادي نشوفوا الا لقينا باراسول هنايا في الجرده، لحقاش كما قلت لكم في الفيديوهات اللي هما فاتوا الباراسول ديالنا طاح نهار العيد، دقدق واحد الدقديقه من ديك الساعه ما بقيناش شرينا. خاصنا شي واحد اللي هو صحيح، حيت البلاصه اللي حنايا تنديروا فيها الباراسول فيها الكولوندير، يعني ديما فيها العجاج، خاصها فريمون شي حاجه اللي هي صحيحه. المهم نتوما معنا. دابا غاديين عند ويلدم، فيه كل شيء، فيه البغيكو، فيه شويه ديال الجاردن، وغادي نشوف واش كاين فيه. وديالات تبنى جديد هنايا حدانا. لي باراسول سي كومبيان لي باراسول؟ باراسول هذا 149 اورو. 51 euros. Oh, ça va, c'est pas cher. سي با شير ها. قلت لكم ميسا سي با شير. نتوما البنات واش الحمر ولا الاخر؟ بحال نتو تفسون. Magnifique. لي بي ديال الباراسول ب 17 اورو 50. نورمالمون هادو باش تجي بهم الباراسول من التحت. والحجر ها هو اخيرا. فوالا دونك كل واحد الثمن ديالو. قالت لينا ما تاخذوش واحد الحجر اللي هو يكون رقيق بحال هكا، خذوه يكون متوسط الحجم بحال هكا. خدينا الباراسول غادي نوريه لكم ان شاء الله في الدار، بحال داك اللي كان عندنا تقريبا طوب، ولكن هاد النوبه خدينا ليه هادو بربعه. بالنسبه للحجره البنات فما شريناهمش لحقاش لقيت صغيورين، وقالت لي مو صغيورين ما تشريهمش غادي يعذبوك، الا لقيت الكبار حسن. دونك دابا غادي نمشيو للمغازان فيغ وغادي نشوفوا واش كاينين فيها الحجر ولا لا. البنات بدا تيسخن عندكم الحال. فريني اختي لبست التريكو هذا ندمت عليه والله تندمت. ودابا وصلنا المغازان فيغ. بالنسبه دابا لي زورتونسيا فهما هادو تشاهدوهم معايا الان تيتباعوا باغ بو، وكاينين جوج ديال انواع البنات ردوا البال. كاينين لي زورتونسيا ديال الظل وكاينين لي زورتونسيا ديال الشمس. كاينين اللي لابد خاصك ديروهم في الظل باش دوك لي فلور نتاعهم ما يبسوش، وكاين اللي لابد خاصهم الشمس اللي كاينين في القنط الاخر. دونك حنايا خدنا شويه هكا وشويه هكا، وغادي تشاهدوا معايا من بعد قليل في الجرده كيفاش غادي نديروا لهم. هو الحجر الكبير اون بليس سون موان شير بارابور ا ويلدوم. كاين هادو وكاينين هادو 13 اورو، حتى هادو زويونين ولكن هادو صغيورين بزاف. سينون كاينين هاد الصغيورين هادو نورمالمون الخنشه ب 14 اورو 50. نو الا بغيتو ديروا الحدود للجران، مثلا زرعتوا شي حاجه وبغيتو ديروا ليها الحدود، فتديروا لها الحدود بهادو، بحال مثلا هادو ب 3 اورو 95. حنينا شرينا وحدين من عند جيفي كاتاستروف. وحنايا دابا جينا يانيس دابا هو تيدير لي بلونط، ولكن راه البنات راه باقي ما زرعناهمش، غير خرجناهم هكا بلي بون تاعهم. دونك اش خدينا؟ شرينا هادي فوالا ان شاء الله غدا زوجي هو اللي غادي يحفر لينا هادو، وقال لك راه باقيين غادي يكبروا، وخدينا البيضين فوالا باش نغيروا شويه. والحجر خدينا فيهم ثلاثه ديال الخناشي، ونشوفوا هادشي ان شاء الله كيفاش غادي يجي. المهم غادي نحيد هادو، غادي نحيد كاع هذاك العرب اللي هو خايب، غادي نديروا الحجر. هذوك لي بلونط اللي ماتوا لينا فتا هما غادي نحيدهم بس بشويه باش نردوا هاد القنيته هادي فريمون
ردوها زوينه. حنا غاديين بشويش بشويش. دابا حيد دابا كاع هادو كلهما حيدهم زرع. وي دونك هادي نورمالمون كانت هنايا حطها هنايا. مي تو فوالا هادي عاوتاني كانت هنايا حطها هنايا. وي وي Là, سي tu با vois, on voit le غراف. tapis là. وي سي با غراف. Donc maintenant il faut creuser. Là j'ai enlevé toute le bandeau de pelouse. وي با سي Voilà, بيان pour mettre سي les بيان cailloux. ترافايي. دونك عمر هاد الصاك هذا. سي بيان سي بيان. Et puis ça, mais parce qu'il fallait que je laisse suffisamment de place parce que ça va s'agrandir. Alors que la rose, logiquement, elle va rester un peu comme ça. وي سي بيان. سي بيان ترافايي. ودار ليهم هاد السينت هادي. شو معايا البنات؟ دار ليهم هاد السينت هادي باش ما يتشتتوش. يلا البنات ما هو رايكم؟ قال لي هو خاصو باقي شويه ديال الحجر، حيت خاصو فريمون يتغطاو كاع جميع الثغرات ما بقى فيهم والو، ولكن فريمون عطى واحد النتيجه اللي هي كلاس وزويونه. زوين. دابا خاصو يزيد واحد الخنشه ديال الحجار. ان ساك وي دونك ان ساك سينون كيفاش جاكم نتوما هكا؟ وي دابا واش باقي لينا؟ باقي لينا غير هاد الضوا وهادو اللي تيخدموا بالطاقه الشمسيه نديرهم هنايا ونرجع هاد اللعيبات هادو اللي كانوا هنايا. دونك راه ديجا راه بديت. دونك غادي نديرهم هكا الخارج ديال الجرده. مجموعه من الاشياء اللي خديتهم. كاينين شي وحدين اللي ديال شفتوهم، بحال مثلا شفتوا هاد لي غيسون، هذا هاد الارنب وهذا الاطير. دونك هادو خديتهم شريتهم من عند جيفي. اش زدت دابا؟ زدت غير هاد الدجاجه، هاد البطه وهاد الكناغ اللي تهرس ليا اللي دابا ميسا تصايب فيه. دونك بالنسبه لهادو فشريتهم من عند اكسيون. بغيتي تشريو بحال هادو ما تمشيوش عند جيفي، سيروا لعند اكسيون. علاش؟ لحقاش الثمن ديال هادو مضوبل على جوج بارابور الثمن ديال هادو. القضية هذا تيخدم بالطاقة الشمسية. وهي النتيجة النهائية ديال الحديقة. زوجي هو اللي دار تقريبا كل شيء. انا عاودت نقول له راه فين ندير هادي، فين ندير هادي، فين ندير هادي. كيفاش جاكم الباراسول البنات؟ فوالا. دونك كنت بغيت نشري شمعات عاوتاني جداد، ولكن هادو باقي من داك العام قلت ما كاينش علاش عاوتاني نخليهم نكملوا بهم هاد العام هذا. وهاد القنت جا خط افكار وحيه من حماتي، لي زاستوس ديال حماتي. فوالا وانتم خذوهم مني حتى انايا. هكا تقدروا ديروهم اما في البالكون تاعكم اما في الجريده نتاعكم. بالنسبه لهذا الحجر البنات الا ما لقيتوش مثلا تشريوه في شي محل، قبطوا غير حجر عادي، جمعوا حجر عادي وديروا ليه الجير الابيض. هكا غادي يعطيكم فريمون واحد الشكل جميل في الحديقه. حتى الا عندكم دوك الحديقات الكبار، دوك الحبوق الكبار، خذوه وديروا ليه هكا الجير، او ديروا ليه الصباغه اللي هي تكون دايره بحال هذا الشكل هكا الجير. نقدر قاضي بالغرض وتتزوقي به. هذاك الحبق تيجي راقي جدا بالنسبه للسيدات اللي تيحطوا الحباق الكبار قدام باب الدار. مثلا في المغرب كاينين بزاف اللي تيحطوا دوك الحباق الكبار قدام باب الدار.
دابا بالنسبه للسيدات اللي بغاو معلومات على لابيسين، فحنايا تبارك الله كل عام تنقبوا واحد تنشريو ما تنشريوش غالي بزاف. بحال مثلا هذا فكومونداه من عند امازون، شراه ب 40 اورو، ولكن مؤخرا كنت ندير واحد الدويره في اكسيون بحالو ولد مو باه لقيتو في اكسيون ب 27 8 ولا 28 اورو في اكسيون. سور اكسيون راه غادا تلقاوه بحالو، تيدير حتى 4 ديال الاشخاص الكبار والصغار، فريمون زوين رائع. دونك الدراري بغاو شويه ديال المسمن، غادي ندير لهم شويه ديال المسمن بطريقه اللي هي سهله، وريت لكم ديجا على القناه. خلاص كيما اليوم فلوق، فغادي نوري لكم اش درت في هذا النهار هذا. تندير زلافه ديال دقيق الفورس مع زلافه ديال دقيق القمح الصلب. الخميره البنات، بغيت نقول لكم بانني لقيت الجيلاتين حلال اللي هو هذا، فين لقيتو عند التركيين. فوالا دونك خديت واحد جوج، خديت 3 عندهم 5 اورو الباكي، فيه 12 الورقه. سيروا عند التركيين راه غادا تلقاو الجيلاتين حلال. هنايا الخميره، ها هي الخميره، غادي ندير النص والنص الاخر غادي نورق به. وغادي ندير الكاس ديال ميوسه. هذا الكاس هذا كان جبتو ليا ميساء في الصفرات العام اللي فات فاش مشاو لا كلازوناج، كان جابت لا هذا ديال باها وانايا ديالي غوز، بقينا محتفظين به. لا ما نسيتش في الملحه وما نسيتش قريصه ديال السكر في المسمن درتهم، عاد خرجت خليته دابا تيتدلك، وغادي نمشي نشوف لابيسين اللي نفخو وعمرو كيفاش جا. كما قلت لكم من الاحسن تشريوه في اكسيون، فغادي يطيح عليكم الثمن تاعو ارخص. الا كنتو من عشاق المسمن وتتبغيو يكون مرق وناجح ودغيا ديروه الفطور الصباح او الكوتي، تنخلط انا دائما الزيت مع الزبده. هذه باش تنطرق، وتندير واحد زلافه فيها الزيت والزبده والنصف خميره ديال الحلوه، وتندير اما شويه ديال النشا في زلافه اخرى او شويه ديال السميده الرقيقه. هنايا خلطت الزيت مع الزبده مع الخميره، وغادي نجي وغادي ندير السميده الرقيقه من الفوق. مره تندير الرشه تيورقوا من داك الشرفي، وصافي تتغطي المسمنه وتتخليها ترتاح، تديروهم كلهما وتتبداي بالاولى هي تطرقي وتطيبيها. وتنبقى نطرق ونطيب بشويه بشويه. صافي باقي ليا هادي، شفتوا معايا تنفخ، نخلط حتى بالجنب الاخر بما نصايب الاشياء الاخرى. هنايا جبت لي قامه وغسلتها مزيان. يقول لي ماما غسلي لي قامه بنيتي. دونك لي قامه الا كنتو تزروها بالجرده البنات غسلوها مزيان وحلوها بحال هكا، حلوها وشوفوا واش كاين فيها، حقاش بعض المرات تيكونوا الطفيليات لاصقين فيها في الداخل. حلوها مزيان وغسلوها مزيان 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 مزيان.
وأخيرا اجتمعنا مع عائلة زوجي بعد فراق كيف غيرت شكل حديقة البيت بأفكار وحية المنزلية لحماتي مع مسمى ممرق أورغانيزاسيون أستيوس فلوغ. نتمنى هاد النوعيه ديال الفلوغات حتى هما يكونوا ممتعين لكم، استفدتوا منهم، دوزت معايا واحد الوقت اللي هي ممتعه. شكرا لكم، شكرا للمتابعه نتاعكم، شكرا للتشجيع نتاعكم، شكرا للغوتور بوزيتيف لجميع الفيديوهات. هادشي تيفرحني بزاف. انا القاكم توسفيت على الانستغرام اللي هو سوما تي في، غادي نخلي لكم الرابط ديالو لتحت في صندوق الوصف، ولا ما عندكمش انستغرام ان شاء الله في فيديو جديد على قناه سوما. احبكم كثيرا، الى اللقاء.